بس فتح ياما. انا اسفه والله، ما كنتش قصدي اقول لك كده، حقك عليا. اسفه على ايه؟ انت ما قلتيش حاجه غلط. هو انت هتعمل في احمد جراح في الشموع السوداء ولا ايه؟ خلاص يا جدعان، انتوا بتتاسفوا على ايه؟ وانت كمان اسكتي. بقول لك ايه يا صاحبي، اعمى ما تمشيش لوحدك وخلي حد يمشي معاك. ايه يا غازي يا جماعه، بس حرام. يابا بنتكلم معاك، انت مش شايفنا ولا ايه؟ اسلام بس. يلا يا عم ورانا ساوند عايزين نعمله. مصطفى مصطفى ده العكاز مصطفى! بتاعك، لا مؤاخذة. ايه يا حبيبي اتاخرت عليك؟ مشيني من هنا. استنى يا عم، مشيني مين ده يا صاحبي؟ اخويا. اخوك؟ طب يا عم اخوك ما تسيبوش يمشي لوحده وهو اعمى كده. اعمى يابا، قلت لك امشي مع اخوك، ما تمشيش لوحدك بالعصايه دي. اللي انت عملته ده. عملت الصح، ما فيش حاجه غلط عملتها. احنا اسفين، احنا اسفين قوي. مصطفى خلاص. بلاش مشاكل، مشيني. شد يا استاذه شهده، احنا هنا في يا ايه؟ جماعه حرام عليكم اللي انتوا بتعملوه ده. ايه ده؟ ولا حرام سايب عليك ايه؟ صور مش هصور حاجه.